السلام عليكم ورحمة الله خوتنا الكرام. فيديو تاني الآن تاع يزيد وهيب، يزيد وهيب اللي كان كشف تاني على الانتقادات بعد ما كان كشف ياسين معلومي، وكنت درت لكم الفيديو هذا، فيديو بعده تاع يزيد وهيب، خليكم تسمعوا. نبداو بشوية مع ياسين معلومي، يتكلم على الأموال، الفريق الوطني هو اللي دخل الأموال هذه. شوفوا واش قالوا على الأموال هذه اللي دخلت، بعدها تسمعوا يزيد وهيب واش قال. تابعوا معنا. قادم لما جاء معلوماتي تقول انه لقاو في ال compte 15 مليار، 150 millions de dinars، نظن 15 مليار. و500 مليار دين. و500 كانوا خدامين تاع la Fédération algérienne de football difficilement باش يخلصوا. هيا اليوم اتحادية جات مع les sponsors، الناس اللي حولوهم الى اخره، وزيد حاجة نتائج المنتخب الوطني، الناس تجي الى اخره، ولات كاين على الاقل كاين دراهم. وزيد حاجة مهمة، كاين سيولة ماليه. كاين سيولة. 20 قريب قرابة 20 مليون دولار اللي ديناها كاس العالم. افريقيا وكاس العالم. العالم. قدام هذه تقول انت باللي هذا c'est un échec. صح، ما تشوفش استاذ باللي تأهل تاع 48 فريق يلقاه ب6 نقاط، لقاه ب6 نقاط تأهل تاع كاس العالم. وباش طلعنا مع 48 فريق اسهل، normalement رانا في quart de finale ولا demi-finale بالارمده تاع اللاعبين اللي عندنا، اللي قلتوا باللي في البلاطو ما حطيتهاش، قلتوا باللي ما كاش لاعبين، قلتوا ما عندناش لاعبين، ياسين معلومي كان قالها. يعني هنا راكم تقولوا تسمى الاموال، بصح عندنا مدرب فاشل فاشل فاشل. تابعوا تابعوا خوتنا. كانت ناس حبت تستفاد من 20 مليون دولار وراه يتكسر. لا، المشكل بعيد عليهم، بعيد عليهم، بعيد عليهم، بعيد عليهم. شوف، هذه تصفية حسابات ما عندهاش محل من الاعراب. هكذا تقدر انت تحب مدرب، تحب لاعب، تحب الرئيس. تحب رئيس اتحادية عادي. ولكن اذا كان هذا رئيس الاتحادية في وقت ما ربما. وانا نعرف كاش واحد، انا نعرف كاش واحد، نعرف كاش واحد انايا نعرف؟ ما نعرف تا واحد. انا يوتيوبر، انا مواطن جزائري من المواطنين الجزائريين، اتكلم ونهضر واش راني نشوف. ما نعرف تا واحد باش ننتقد، ولا ما نعرف تا واحد. انا ننتقد كرة قدم، ما عندناش مدرب، تسيير رياضي فاشل، نقطة الى السطر. ما كان لا تغني لي دخلت ودخلت ودخلت ودخلت، ما كان لا. لا اله الا الله. في وقت ما ربما كان معاون، كانت هناك على واحد ما ينكرش، كانت صحفيين كانوا يروحوا في طائرات المناسبات القارية مثلا كاس العالم، ويعطوا لهم même les frais de mission ولا في وقت ما. لا لا لا، لا ما هذه محضر. لا، انا نتكلم لك على في الوقت القريب من حقهم. في الوقت القريب اللي راك تتكلم عليه يا حبيبي، جمال بالماضي منع الطائرة كاع، وهذيك هي اللي جابت له المشاكل. منع الطائرة لكل واحد، ما كاش اللي يطلع في الطياره، صح ولا لا؟ لا، واش من وقت قريب؟ ما نهضروش باش نهضروا، لازم نهضروا بحقائق. زيد. الان ما راحوش الناس. من 2000، من 2000، 2004. من تونس. من تونس 2004. الاتحادية قررت منعت. وما كانش ماشي حقها تدي ولا ما تدي. 2004 وقع حدث، وقعت حادثه في سفرية، كانوا مولين رئيس الاتحادية انذاك الحاج روراوه، ربي يشفيه ويطولوا في عمره، خدا قرار قال لهم من اليوم ما يزيد يطلع حتى صحفي مع الفريق الوطني. هذه بكري، ما عليناش، هنا راهم نتكلموا. راح نجيكم الان ليزيد وهيب، ريحوا معانا واش تكلم على البلاطوات، واش تكلم على الانتقادات، تابعوا معنا. ربي يسمح لي. عموما. ما عنديش حق باش ن critiquer الناس، وماشي ن critiquer، انا نقول واش نفكر، نكون غلط ونكون ممكن صائب. ان شاء الله، لكن هذا هو صار في هذه المرة هذه من العجائب الكبرى. وشنو هما؟ ممكن يظن بلي الفريق الوطني في 26 يروح لكاس العالم. يمشي لكاس العالم ويفوت. من كان يظن يا سيد وهيب على 48 فريق؟ يا سيد وهيب، من كان يظن كي كانوا يطلعوا خمسة التم؟ من كان يظن كي طلع حاليلوزيتش لحقنا ال match barrage وخدموا الماتش مع قاسامة وما رحناش، قاسامة خدموا الكاميرون وما رحناش كي كانوا خمسة. عباك كان طلعوا هذا العام خمسة، صدقني ما تشوف ال coupe du monde. وخلينا 6 points خلاها جمال بالماضي. هاد كرة، هاد كرة. زيد زيد تابعوا معنا. عبالك والله ما نحب نهضر انا بزاف في هاد الامور. يروح لكاس العالم. يمشي لكاس العالم ويفوت الدور الثاني، يعني باش تشوف باللي حد الدور، شو نقول، ما نهضرش بصح نهضر. قال لك ويفوت الدور الثاني. هل تعلم أن الدور الثاني هو الدور الأول تاع 2014؟ هل تعلم أنه 48 فريق كي تأهلنا طلعنا ل 32، هذاك وين بدينا Coupe du monde تاع 2014؟ لو كان مدرب آخر لقلت العكس، لقلت واش راني نقول دوك. صدقني غير تقول واش راني تقول، واش 48 فريق، ما تحكي ليش على الدور الثاني، هذا ماشي الدور الثاني. هكذا وكان جا مدرب اخر تابعوا، كان جينا في وقت اخر. ماهيش عاديه، c'est pas innocente. واش نقول لك يا اخي، لا كريتيكيو كيما تكريتيكيو هاد la période 2024 2026، كل انسان عنده حق يدير ينقد ولا يكريتيكي، معليش، ولكن وراهم هاد الناس اللي كانوا ما خلاوش الفريق الوطني والاتحاديه tranquille في هذه الفترة تاع la Coupe du monde؟ وين كانوا بين 2020 و 2024؟ صدقوني قلت لكم انا ما نحبش ندير الفار لولاد بلادي، والله ما نحب ندير الفار لولاد بلادي يا زيد، والله ما نحب ندير الفار، والله ما نحب ندير الفار، خاطر راح ندير الفار تاع 2019 و20 و21 و22 و23 وندير تاع بداية 24، ندير الفار. ما تخلونيش نولي شغل في مناقشة حادة بيني وبين الصحفيين. كانوا انتقادات لاذعة قاسية على المدرب السابق جمال بالماضي. قول لي راك تكذب، قول لي راك تكذب. هل كان جمال بالماضي محمي من انتقادات البلاطوات كيما فلاديمير بيتكوفيتش؟ رجعوا لي على السؤال. سأتطرق للفار لو كملت هاد الانتقادات، هاد الهضرة في البلاطوات. أتطرق إلى الفار 2019، 2020، 2021، 2022، 2023 وبداية 2024. مانيش عارف تحبس نجيب الفار وتاع نفس الأشخاص خاوتنا. و2024. وين كانوا؟ ولا صوت سمعناها. ما كانوش يتكلموا. 2020 و2024 ما كاش انجاز، مشينا كاس افريقيا. عباك الانجاز اللي درناه، الجزائر اللي دارته، جابت لك كاس افريقيا يا ديني، جابت لك كاس افريقيا. قول الجزائر دارت انجاز، جابت كاس افريقيا من بعد طفات بالبلاطوات. قول نذكرك مباراة موريتانيا اللي راح تقول خسرت مع موريتانيا، خرجوا البلاطوات بانتقادات لاذعة لاذعة على جال شكون؟ عمورة. وخرجوا هما اللي داروا التشكيله. خلاص ضايق جمال بالماضي. شفيتو شفيتو، راني نحكي لك غير على تاع موريتانيا، وخلي المباريات الاخرى اللي كنا نربحوا ب4 تقولوا علاش ربحوا ب4، normalement يربحوا ب6، كي نربحوا ب7 تقولوا هذا فريق ضعيف، كي نربحوا 3-1 تقولوا هذو ما مسجلوا علينا، كي نديروا match nul تقولوا يا خا هذه équipe هذه دير مع match nul، وعدة امور كانت صاريه. علاش؟ علاش؟ رانا كبار، رانا كبار، normalement نهضروا الحقيقة. رانا حنا des youtubeurs، انا يوتيوبر انايا، ونحشم نكذب ونحشم ننتقد بالطريقة اللي شفت ناس ينتقدوا بها، طريقة حيروني. وراهي سلطة الضبط يا صاحبي، سلطة الضبط normalement اليوم تضرب بيد من حديد، لازم تضرب بيد من حديد في الانتقادات اللي راهي صارية في البلاطوات والكذب، الكذب كذاب. trois عندنا بونو 3 mois، واحد قال له جبنا اسبانيولي، واحد قال له كذا. وش كاين؟ وش كاين يا ناس؟ وش كاين؟ نزيدو نكملو، نزيدو ولا غير نكملو؟ انجاز، مشينا كاس افريقيا. كاش. تاع الكاميرون، خرجنا في الدور الاول في الفوز تاع اربع فرق يتاهلوا ثلاثه، ما تاهلناش. سنتين من بعد la Coupe d'Afrique في الكوت ديفوار. وصل. نفس الشيء. ها. فوج تاع اربعة يجوزوا منه ثلاثه. احنا قعدنا علاه؟ quatrième bonnet d'âne كما يقولوا. خسرنا مع موريتانيا. خسرنا ولكن رئيس الاتحادية مور ال Coupe d'Afrique خرج وأقر أنه الحكام ظلموا الجزائر ظلم لما تظلم بها حتى فريق. يعني الحكام ظلموا الجزائر، نحاولهم أكثر من 4 أو 5 ضربات جزاء، وبشهادة البلاطوات. شفوا مليح، سنتوري، سليماني، اش فيكم؟ علاش خرج رئيس الاتحاد وقال هكذاك؟ juste normal Coupe d'Afrique. احلف بربي، احلف بربي، رانا كاع كبار، قول والله العظيم غير خرجنا من الكاس افريقيا تاع 2024 بطريقة عاديه، خاطش ما لعبناش، على الاقل درنا des grands matchs، والحكام كانوا ضدنا. حتى مع موريتانيا قتلناهم بالون، ما خرجناش، ما حبيش تدخلوا، نحنا deux penaltys، صح ولا لا؟ لا. ولكن ولا صوت، ولا صوت ناضت، ما نقولوش انتقدت، درت حوصله منطقيه، ما كاش سكات. ما تكلموش، ما كانوش. والو والو. انا نقول لك c'est une amnésie هكذا. داروا un cordon sanitaire، ندار un cordon sanitaire على 2020 2000. هنا قال داروا un cordon sanitaire على 2020 2021، زعما زعما شغل هكذا غطاو عليه وما هضروش كاع عليه. l'essentiel انا هنايا نحبسك، c'est bon، خلاص، نتايا هنا هضرتك نحطوك منا. انا نقول لكم خاوتنا، صدقوني راح ندير الفار، الفار لازم لازم لازم، خلاص الفار. انا والله ما نحب ولاد بلادي ندير لهم الفار. الفار كنت نديرو غير على جال الجهة تاع هوك هذيك، بصح ولاد بلادي شغل نحشم منهم كدا. وليد بلادك يبقى وليد بلادك رغم انك تتخالف معاه في امور، و même l'âge ديالهم كبار ومنا، ولا غير تحشم تكذب ناس كبار هكذايا. بصح الفار لازم. هذه هي خاوتنا الكرام. اننا من جمهورنا الرياضي الكريم اللي عندي هنايا، قولوا لنا برك ربي يستركم، est-ce que واش هضروه كاع صح؟ ربي يستركم، ولا غير نتابعكم ولا غير نقراكم، نقرا كاع التعليقات، est-ce que واش كانوا يهضروا صح؟ شكرا لكم، سلام.